بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. في هذا الفيديو غنشوفوا التمرين الثاني اللي سبق لنا نشرناه في لاباج مدرسة الرياضيات. يقول التمرين اف لي اكس يساوي القيمة المطلقة ديال اكس ناقص جوج. هنا كنت درت واحد الخطأ، درت اكس ناقص واحد، دونك هو اكس ناقص جوج زائد واحد على اكس ناقص واحد. السؤال الأول: اكتب اف لي اكس دون رمز القيمة المطلقة. دونك إلى الجواب. اف لي اكس اتجال القيمة المطلقة ديال اكس ناقص جوج زائد واحد على اكس ناقص واحد. أولا اف لإكس دون رمز القيمة المطلقة. دونك قبل ما غنحسبو دي دو اف هو الأول. دي دو اف يساوي اكس ينتمي إلى ار بحيث اكس موان يخالف صفر، يعني أنه اكس ينتمي إلى ار بحيث اكس يخالف واحد. إذا كديرو اف كتساوي موان لانفيني حتى لواحد اتحاد ان بلس لانفيني. توضح لي القيمة المطلقة. دونك القيمة المطلقة ديال اكس كتساوي اكس إذا كان اكس أكبر من أو يساوي صفر، ثم ناقص اكس إذا كان اكس أصغر من أو يساوي صفر. في الحالة ديال اكس ناقص أ، بحيث أ عدد ينتمي إلى ار، يساوي اكس ناقص أ إذا كان اكس أكبر من أو يساوي أ، ثم كتساوي ناقص مقابل يعني يساوي أ ناقص إكس إذا كان إكس أصغر من أو يساوي أ. في الحالة ديالنا عندنا إكس موان دو اللي هي إكس موان دو إذا كان إكس سوبيريور إيكال دو، ثم دو موان إكس إذا كان إكس انفيريور أو إيكال دو. دونك اف لإكس ممكن نكتبو على الشكل التالي: يساوي، غنستعمل اللون المغاير. دونك اف لإكس كتساوي إكس موان دو زائد واحد على إكس موان زا إذا كان إكس أكبر من أو يساوي اثنان، ثم اثنان ناقص إكس زائد واحد على إكس ناقص واحد إذا كان إكس ينتمي إلى المجال موان لانفيني حتى لواحد اتحاد واحد دو. السؤال الموالي، دونك هذه هي اف لإكس اللي غنبقاو نخدمو بها. السؤال الموالي: ندرس اتصال دالة اف في اكس يساوي اثنان. دونك اتصال ثانيا اتصال اف في اثنان. دونك غنحسبو لا ليميت ديال اف لإكس عند جوج زائد يساوي لا ليميت. دونك غنستعملو لا فونكسيون اللي قلنا عند اثنان زائد، يعني غنستعملو هادي. دونك اكس موان دو زائد واحد على اكس موان زا عند اثنان بلس، ممكن نعوضو غنلقاو هنا صفر ثم هنا واحد، يعني يساوي واحد. لا ليميت ديال اف لإكس عند اثنان ناقص يساوي لا ليميت اثنان ناقص، غنستعملو الجزء الآخر من الدالة اللي هي اثنان ناقص إكس. دونك اثنان ناقص إكس زائد واحد على إكس ناقص واحد، دونك يساوي هنا صفر هنا واحد، دونك غيعطينا واحد. ومنه نحصلو على لا ليميت ديال اف لإكس عند اثنان زائد يساوي لا ليميت ديال اف لإكس عند اثنان ناقص اللي كتساوي اف لاثنان اللي هي واحد. إذا اف ممكن نقولو بأن اف متصلة في اثنان. السؤال الموالي: احسب
اف ليميت عند اكس اش، عفوا هنا اش اون زيرو بلس ديال 2 بلس اش موان اف لي 2 على اش. دونك لا ليميت ثالثا لا ليميت ديال اش تنفير 0 بلس ديال اف لي اش بلس 2 موان اف لي 2 على اش. دونك نحاولو نحسبو هاد لا ليميت. نضع x يساوي h بلس 2، يعني عندنا h كيساوي x موان 2. دونك إلا كان h تنفير 0 بلس يعني أن x تنفير 2 بلس. دونك هاد الكتابة ممكن نكتبوها على الشكل التالي. دونك لا ليميت ديال f 2 بلس h كون h تنفير 0 بلس موان f لي 2 على h غتساوي لا ليميت ديال x تنفير 2 بلس ديال f لي x موان f لي 2 على x موان 2. دونك وهذه هي الكتابة ديال الاشتقاق عند 2 زائد. دونك يساوي لا ليميت من 2 بلس اف لي اكس عند جوج بلس، يعني غناخدو الجزء الأول من الدالة، يعني اكس موان 2 زائد 1 سور اكس موان 1، ثم اف لي 2 هي 1 ناقص 1 الكل على اكس ناقص 2. دونك يساوي لا ليميت من 2 بلس، هنا غنحسبو x موان 3 بلس 1 سور x موان 1. دونك غنبسط لا ليميت من 2 بلس، غنوحدو المقامات، نحصلو على x موان 3 فاكتور x موان 1 بلس 1 على هادي غتهبط للمقام x موان 1 فاكتور x موان 2 اللي هي لا ليميت من 2 بلس. دونك غنشر باش نعاود نعمل. دونك غتعطيني x كاري موان x موان 3 x يعني موان 4 x بلس 3 ثم بلس 1، وهذه هي 4 على x موان 1 فاكتور دو x موان 2. دونك هي لا ليميت ديال 2 بلس هادي متطابقة مع x كاري موان 2 فوا 2 x بلس 2 على بويسونس 2 اللي هي 4. دونك ممكن نكتبوها على شكل او كاري على x موان 1 فاكتور دو x موان 2. الآن نختزل ب x موان 2 غتبقى ليا لا ليميت من 2 بلس ديال x موان 2 على x موان 1 ونعوض غنحصلو على صفر. دونك غنقولو f قابلة للاشتقاق على 2 زائد. الآن النهاية الأخرى لا ليميت من 2 موان ديال اف لي اكس موان اف لي 2 على اكس موان 2 يساوي لا ليميت من 2 موان. دونك عندنا عند اليسار ديال جوج، يعني غنستعملو الشق الثاني من الدالة، جوج ناقص اكس على 1 سور اكس موان 1 ناقص 1 اللي هي اف لي 2 على اكس موان 2 اللي هي لا ليميت من 2 موان جوج ناقص 1 يعني 1 موان اكس زائد 1 على اكس موان 1 سور اكس موان 2 يساوي لا ليميت نوحدو المقام تعطيني 1 موان اكس
فاكتور ديال إكس موان 1 بلس 1 على إكس موان 1 إكس موان 2 en 2 mois. Alors غنحاولو نبسطو la limite de 2 mois غنشر دونك غتعطيني x moins 1 moins x carré plus x plus 1 على x moins 1 facteur de x moins 2 يساوي la limite en 2 mois donc x moins 1 مع plus 1 donc غتعطيني 2x moins x carré على x moins 1 facteur de x moins 2 اللي هي la limite en 2 mois ديال 2 غنعملو بناقص دونك غتعطيني x moins 2 على x moins 1 facteur de x moins 2 دونك غنختزل ب x moins 2 تبقى عندي la limite en 2 غتعطيني moins 2 دونك moins 2 على 2 ناقص 1 يعني 1 يعني moins 2 إذن f قابلة للاشتقاق على اليسار إي 2 لكن f غير قابلة للاشتقاق في 2 لأن f prime في 2 زائد يخالف f prime 2 موان دونك f تقبل نصفي مماس مختلفين على باش نحددوهم دونك على اليمين معادلة المماس نسميه دلتا 1 هي على الشكل التالي y يساوي f prime de 2 يعني على اليمين x moins 2 plus f les 2 alors f prime ديال 2 هي 0 x moins 2 plus 1 يعني أن y يساوي y يساوي 1 دونك دلتا 1 دونك مستقيم أفقي لمعادلة y يساوي 1 مماس نصف مماس على اليمين في 2 دونك المعادلة المماس الثاني اللي هو دلتا 2 على اليسار دونك y يساوي f بريم على 2 موا x ناقص 2 زائد f ل 2 دونك f ل 2 f بريم ل 2 هي ناقص 2 دونك يساوي ناقص 2 ضربة في x ناقص 2 زائد 1 اللي هي ناقص 2 x ناقص 4 زائد 4 عفوا زائد 1 اللي هي ناقص 2 x زائد 5 دونك المعادلة دلتا 2 يساوي دي المعادلة دونك نصف المماس معادلة نصف المماس على اليسار
في 2. دونك غندوزو السؤال الموالي. يقول السؤال هنا كتبنا معادلة المماس، لاحظوا بأننا دزنا السؤال مباشرة. ثم احسب اف بريم لإكس، ثم ضع جدول تغيرات الدالة اف لإكس. دونك جدول التغيرات ديال الدالة. دونك اف لإكس، نعاود نكتب الصيغة ديال اف لإكس باش تكون قريبة ليا. دونك نعاود نكتب اف لإكس يساوي، قلنا اكس موان 2 زائد 1 على x moins 1 إلا كان x supérieur ou égal à 2. 2 moins x plus 1 sur x moins 1 إلا كان x ينتمي إلى المجال moins l'infini tel 2 exclut 1. donc f prime لx يساوي، دونك الاشتقاق ديال x moins 1 moins 2 هي 1 moins الاشتقاق ديال x 1 sur x هي moins 1 sur x moins 1 au carré. ثم ديال في هذا المجال x supérieur ou égal à 2، ثم الاشتقاق في المجال الثاني زائد ناقص 1 على x moins 1 au carré. فوالا. دونك الآن ممكن نبسطو، ممكن نحتفظو بها. المجال x ينتمي للمجال موال لانفيني 2 ناقص الأحادية 1. دونك إلا كان x كبر من 2 كالكو سوا x كبر من أو يساوي 2، دونك تعطينا 1 sur x moins 1 moins 1 au carré تكون بيان سور صغر من 1. دونك اف بريم لإكس في هذه الحالة اف بريم لإكس أكبر من أو يساوي 0 كالكو سوا إكس سوبيريور أ 2. كالكو سوا إكس سوبيريور انفيريور ويغال أ 2. لاحظوا بأن اف بريم لإكس هذا دائما موجب، عدد سالب زائد عدد سالب غيعطينا عدد سالب. دونك اف بريم لإكس غتكون أصغر من أو يساوي 0. دونك الآن ممكن نرسمو جدول الإشارة التغيرات. دونك موان لانفيني حتى 2 بلس لانفيني، هنا غنحيدو 1. دونك اف بريم لإكس غير معرفة في 1. قلنا إلا كان إكس ثم اف بريم لإكس إكس سوبيريور أ 2 اف بريم لإكس بوزيتيف، دونك في هذا المجال. ثم كلك سوا إكس انفيريور أ 2 اف بريم لإكس سالبة، دونك سالبة. دونك الدالة اف لإكس تكون على هذا الشكل اف لإكس. بقى لينا الآن نحسبو لي ليميت. دونك ليميت ديال اف لإكس عند بلس لانفيني يساوي لا ليميت ديال x moins 2 plus 1 sur x moins 1 en plus l'infini اللي هي la limite en plus l'infini ديال x moins 2 زائد la limite ديال 1 sur x moins 1 عند plus l'infini. bien sûr غادي غتعطيني 0 وغادي غتعطيني plus l'infini. هلا غنوضع أنا بلون المغير هنا بلس لانفيني. بقى ليا لا ليميت او موان لانفيني، لا ليميت ديال اف لإكس او موان لانفيني كتساوي لا ليميت ديال 2 موان إكس بلس 1 سور إكس موان 1 او موان لانفيني تساوي لا ليميت ديال 2 موان إكس بلس la limite ديال 1 sur x moins 1 و موان لانفيني. هادي غتعطيني الصفر، وهذا موان لانفيني في ناقص غتعطيني بلس لانفيني بلون المغير غنديرها في الجدول. دونك بلس لانفيني. بقى لينا الآن
اف لجوج قلنا بأنها هي واحد. النهاية عند واحد زائد، دونك لا ليميت ديال اف لإكس عند واحد زائد يساوي لا ليميت عند واحد زائد، دونك عند واحد غنستعملو الدالة عند واحد زائد، دونك هي هادي اف لإكس اللي هي 2 موان إكس بلس 1 سور إكس موان 1. دونك عند واحد زائد هذا غيكون موجب، دونك غيعطينا واحد على صفر بلس اللي هي بلس لانفيني، ولا ليميت ديال اف لإكس عند واحد ناقص غيعطيني موان لانفيني. دونك عند واحد زائد، لاحظوا باش ما يكونش عندكم تناقض، هنا بلس لانفيني الدالة كتهبط من بلس لانفيني لواحد، يعني ما يمكنش نلقاو هنا موان لانفيني، باش الا غلطوا ممكن تصحح هنا موان لانفيني. السؤال الموالي، بين أن السي اف يقطع محور الأفاصيل في نقطة واحدة أفصولها صفر واحد على جوج. فوالا صفر واحد على جوج، دونك نجيو للجدول صفر واحد على جوج، دونك غيكون صفر هنا غير للاستعانة فقط. نشوفو البرهان واحد على جوج، دونك لدينا اف تناقصية قطعا على المجال، كل المجال ناقص واحد ناقص ما لا نهاية واحد، ناقص ما لا نهاية واحد، وبالتالي فهي اف تناقصية على مجال صفر واحد على جوج. دونك كتلاحظوا بأن إلا كانت تناقصية في ناقص واحد ناقص ما لا نهاية حتى لواحد، راه بالضرورة غتكون تناقصية في المجال صفر واحد على جوج. الآن بقى لنا تناقصية قطعا، دونك بقى لنا الآن نحسبو اف لي صفر اللي هي دونك اف لي اكس هي غنستعملو جوج ناقص صفر زائد واحد على صفر ناقص واحد اللي هي جوج ناقص واحد اللي هي واحد أكبر من صفر. دونك اف واحد على جوج اللي هي واحد على جوج، عفوا جوج، لأن عندنا إكس، جوج ناقص إكس يعني جوج ناقص واحد على جوج زائد واحد على جوج ناقص واحد اللي هي ربعة ناقص واحد يعني ثلاثة على جوج زائد جوج غتطلع للبسط، دونك ناقص واحد. دونك غنوحدو المقامات، ثلاثة على جوج ناقص ربعة على جوج هي ناقص واحد على جوج أصغر من صفر. دونك عندنا اف لصفر فوا اف لواحد على جوج أصغر من صفر. إذن حسب مبرهنة القيم الوسطية يوجد ألفا وحيد ينتمي إلى المجال صفر واحد على جوج، بحيث اف لألفا يساوي صفر، يعني أن الدالة تقطع محور الأفاصيل في نقطة واحدة أفصلها يساوي صفر. السؤال الثامن يقول احسب لا ليميت اون بلس لانفيني ديال اف لإكس موان إكس موان دو. دونك لا ليميت اون بلس لانفيني ديال اف لإكس موان إكس موان دو يساوي لا ليميت اون بلس لانفيني، دونك اف لإكس هي إكس موان دو بلس 1 sur x moins 1 moins x moins 2. دونك غنحيدو
x moins 2 مع x moins 2 تبقى لي la limite en plus l'infini ديال 1 sur x moins 1 اللي هي bien sûr 0. Donc l'autre, la limite de f de x au moins l'infini زائد x moins 2 يساوي la limite au moins l'infini de 2 moins x plus 1 sur x moins 1 plus x moins 2 est égal, donc 2 moins x, il y a 1x moins x, 2 moins 2, donc il y a la limite au moins l'infini de 1 sur x moins 1 كتساوي 0. donc في الحالة الأولى كنقولوا بأن المستقيم دو المعادلة نسميوه دي، دونك ندير هنا دي 1 دو المعادلة إيكغيك يساوي إكس موان 2 مقارب مائل عند بلس لانفيني، ثم المستقيم دي 2 دو المعادلة إيكغيك يساوي موان إكس موان 2 مقارب مائل للسي اف عند موان لانفيني. السؤال الموالي، أنشئ في معلم متعامد بمنظم دلتا 1 دلتا 2 ثم سي اف. من طبيعة الحال غنشئو سي اف، باش نشئو السي اف لابد ننشئو الممسات ثم المقاربات إلى غير ذلك. ثم بقى لنا 10، دونك ننشئو هو الأول إنشاء. دونك بالنسبة للرسم أول حاجة غنرسموها المقاربات المائلة عند بلس لانفيني. قلنا بأن المستقيم إكس موان 2 مقارب مائل عند بلس لانفيني، دونك غنرسموه عند بلس لانفيني بيان سور لا كيهمنا. ثم 2 موان إكس مقارب مائل عند موان لانفيني، ثم غنرسمو المماس عند النقطة اللي هو راه حسبناه موان 2 إكس، النقطة 2 1 مماس في اتجاه اليسار. ثم بقى ليا المماس الآخر اللي هو اف بريم يساوي 0، دونك هو هذا مماس أفقي. ثم الآن ممكن نرسمو اف لإكس. لاحظوا اف لإكس على الشكل التالي، دونك بالأخضر بالأخضر هي اف لإكس، دونك تؤول موال لانفيني، دونك هنا تناقصية حتى الواحد. دونك إلا رسمت المستقيم إكس يساوي 1 اللي هو هذا، دونك المستقيم إكس يساوي 1. لاحظوا بأنه مقارب عند 1 ناقص ثم عند 1 زائد مقارب. دونك هذا هو التمثيل المبياني للدالة اف لإكس. ندوزو للسؤال الموالي. السؤال يقول ناقش حسب قيم المتغير m على الحلول المعادلة x moins 2 plus 1 moins m x moins 1 على x moins 1 يساوي 0. دونك غنكتبو المعادلة على الشكل الثاني 10 x moins 2 زائد moins m x moins 1 على x moins 1 يساوي 0. يعني غتعطيني الكافي نبسطو x moins 2 القيمة المطلقة زائد نقسمو الكسر غتعطيني 1 sur x moins 1 ناقص m x moins 1 على x moins 1 يساوي 0. هنا ممكن نختزلو ب x moins 1، دونك تكافئ أن القيمة المطلقة ديال x moins 2 زائد 1 sur x moins 1 يساوي m.
وهذه هي اف لإكس يساوي ام. دونك إلا اعتبرنا المستقيم الأفقي اللي هو المعادلة ديالو إكغيك يساوي ام. دونك كنناقشو حسب يعني سي اف يقطع المستقيم نسميوه دي بريم، يقطع دي بريم في كم نقطة حسب قيم ام، في كم نقطة. دونك نرجعو للشكل. دونك على بركة الله، إلا كانت ام دونك ام أصغر، ناخدو هنا أصغر من واحد، فإن المعادلة اف لإكس يساوي ام تقبل حلا وحيدا. لاحظوا بأن أي مستقيم رسمناه يتقاطع مع سي اف في نقطة واحدة. يعني أنا رسمت المستقيم هنا يتقاطع مع السي اف في أي بلاصة رسمت المستقيم هنا يتقاطع مع السي اف في نقطة واحدة. دونك إلا كان ام يساوي واحد فإن المعادلة اف لإكس يساوي ام. دونك غنشوفو ام يساوي واحد، دونك هو هذا. دونك هذا هو المستقيم ديال المعادلة يكغيك يساوي واحد، يعني أن ام يساوي واحد. دونك عندنا عدد التقاطعات هي جوج، لأن المعادلة تقبل حلين. إذا كانت ام أكبر قطعا من واحد، يعني رسمنا مستقيم يمر مثلا، رسمه مستقيم أيا كان، فإنه يقطع السي اف في 3 نقط، يعني أن اف لإكس يساوي ام تقبل 3 حلول، يكونوا حلين موجبين بيان سور وحل سالب. دونك هذا هما الحل ديال المعادلة اف لإكس يساوي ام، يا اما حل واحد اذا كان ام اصغر من واحد قطعا، ثم حلين اذا كان ام يساوي واحد، ثم 3 حلول اذا كان ام اكبر من واحد. بقى لنا سؤال واحد اللي هو كوسينوس، نفس الكتابة. لاحظوا نعوضو اكس بالكوسينوس. دونك قلنا كوسينوس تيتا موان 2 بلس المعادلة كتقول ان موان ام. دونك ان موان ام ان موان كوس عفوا موان زان على كوس تيتا موان زان إتيغال زيرو. دونك هاد المعادلة إلا بسطناها تكافئ ما يلي، تكافئ اف لي كوس تيتا إتيغال ام. دونك نرجعو للشكل. هنا كنعرفو بأن الكوسينوس محصور بين موان زان و ان. دونك كنحاولو نقلبو على الحلول في هذا المجال فقط، موان زان و ان. دونك إلا كانت ام أصغر من ماذا؟ من هذه النقطة اللي هي 3 على جوج، اللي هي بيان سور الصورة ديال موان زان. اف إلا حسبنا اف موان زان غنلقاو 3 على جوج. دونك إلا كان ام صغر من 3 عفوا 5 على جوج، 5 جونس
2,5. دونك غنلقاو إلا كان ام أصغر من 5/2 المعادلة تقبل شحال من حل؟ حل واحد، ولكن ما نساوش بأن الكوسينوس بيان سور إلا كان كيقبل الحل واحد في المجال 0/2 راه عنده حل آخر في المجال -p/2 اللي هو هذا، دونك x - x. دونك في هذه الحالة المعادلة تقبل حلين، المعادلة تقبل حلين. إلا كانت m كتساوي 5/2، دونك إلا كانت كتساوي 5/2 لاحظوا بأنها تقطع السي اف في نقطة واحدة اللي هي هذه اللي هي -1. دونك المعادلة تقبل حلا وحيدا اللي هو P. دونك حل هو P. علاش؟ لأن كوسينوس ديال P غيساوي -1. دونك إلا كان M supérieur 5/2 دونك غنلاحظوا في الشكل supérieur ما كان حتى تقاطع في هذا المجال اللي هو -1 مع -1 مع سي اف مع المستقيم. المستقيم مثلا إلا رسمناه لاحظوا بأن ما غيقطعش سي اف في هذا المجال -1. دونك المعادلة لا حل لها. وصلنا لنهاية هذا الفيديو، كان طويل، استودعكم الله وإلى فيديو مقبل إن شاء الله. ما تنساوش تبارطاجيو الفيديو ديالنا مع الأصدقاء ديالكم على قناة باك بريبا فاصيل على اليوتيوب وعلى مدرسة رياضيات. استودعكم الله والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كان معكم الأستاذ خالد الناجي.